ومن نص مدينة اعزاز. عزيزي المتابع، وين ما كنت في سوريا رح نربحك سيارة موديل 2026، ومو بس هيك، رح نربحك موبايلات عزيزي المتابع، ورح تخليك من موبايلك تحول وحدات وتحول فواتير وانت بتسطح التخت. بالاضافة رح تاخذ موبايلات واكسسوارات واي شيء بيخطر على بالك بالعالم، وبارخص الاسعار، واصلين لعندك على باب بيتك عزيزي المتابع. قبل ما تعملوا اي شيء اعملوا like وتعليق على هذا الفيديو على السريع، لانه رح احكي لكم على شغلات صادمه ولحتى اعرفكم على التفاصيل وتاخذوا سيارة موديل 2026. مشوا. ومن اكبر الصالات في سوريا مجموعة غرير التجارية، واللي عندهم ثلاث افرع بحلب وبالشام وبمدينه اعزاز، واللي عندهم اي شيء بيخطر على بالكم بالعالم وباسعار صادمه. اليوم رح يقدموا لكم تطبيق سحري، يعني اذا ما حملتوه رح يروح عليكم كثير، لانه من خلاله بتاخذوا سيارة وموبايل واحيانا بجوزوكم. ومن فترة في واحد اخذ من خلاله 5000 دولار، بتحول وحدات، تعمل اي شيء بالعالم. رح تعرفكم على التفاصيل، مشوا معي. تطبيق غرير جروب اول قسم فيه هو المنتجات الرقمية، يلي من خلاله بتقدر تحول رصيد MTN وسيرياتيل، بتدفع فواتير، بالاضافة بتقدر تفعل رصيد للالعاب ببجي فري فاير، وتقدر تشترك بكثير برامج وخلال 24 ساعة وبكبسه زر وخلال ثواني وانت قاعد في بيتك. يعني بدل ما تنزل تفتل تتعذب، بتفتح التطبيق وبتشوف كل انواع الموبايلات وبتشوف مواصفاتهم ومع الاسعار، واي موبايل بتاخذوه معه كفالة غرير يلي هي 365 يوم software و hardware وكفاله كسر شاشة. والنقطة الثالثة، اذا بدك تبيع جهازك المستعمل او بدك تشتري جهاز مستعمل وما بدك تفتل، كمان من خلال التطبيق في قسم لهذا الشيء. مثلا هذا الموبايل بدي ابيعه مستعمل، بصورة وبنزل كل مواصفاته على التطبيق وبحط رقمي، واللي الزبون اللي بده يشتري بتواصل معي بشكل مباشر. وانت اذا عم بتدور على موبايل مستعمل كمان بتدخل بتتصفح موجودة كل المواصفات وبتتواصل مع صاحب الجهاز بشكل مباشر. وفي كمان بالتطبيق قسم للعروضات، فيه عروضات صادمه بتنزل يومية او اسبوعية، واذا اشتريتوا اي شيء من التطبيق ان شاء الله اكسسوار او لزقه شاشة بتدخلوا بالسحب اسبوعي على موبايل، او اذا اشتريتوا موبايل بتدخلوا بسحب شهري على 3 موبايلات، واذا اشتريتوا اي شيء من الصاله عن طريق التطبيق ان شاء الله لزقه شاشة او اكسسوار بتدخلوا بالسحب على سيارة موديل 2026. واسم التطبيق غرير جروب، ولحتى تحملوه موجود ب bio صفحة غرير على الانستغرام واول تعليق على الفيسبوك. وبتقدروا من خلال التطبيق تشيكوا على كفالة الموبايل وتشوفوا شقد بقيان فيها، بالاضافة بتقدروا تقارنوا بين اي موبايلين لتشوفوا اين هو الافضل، وكمان بتقدروا تشوفوا اسعار الصرف دولار سوري تركي. حملوا التطبيق بسرعة لانه في مسابقات رائعة بجوزوا عالم و5000 دولار وسيارات وموبايلات، والتطبيق موجود على اجهزة الاندرويد على الجوجل بلاي، وبالنسبة للايفون موجود على ال website، وقريبا رح يكون على ال App Store. حملوه بسرعة، فيه شغلات عروضات صادمه و5000 دولار وسيارات وراح يجوزوكم وموبايلات. مشوا معي.